واحد بيقول أرجو مقداستكم تفسير الوزنات. أنا ألقيت لكم عظة قبل كده عن الوزنات، وهتطلع إن شاء الله في كتاب عن أمثال السيد المسيح. لكن عموما يعني الوزنات هي كل موهبة وهبك الله إياها، دي وزنة. مجرد عمرك، حياتك، دي وزنة. عقلك، ذكائك، دي وزنة. كل الوظيفة اللي ربنا اداها لك برضو دي وزنة. كون انك انت اب في اسرة وزنة، كون انك انت خادم في كنيسة دي وزنة. كل موهبة ربنا اداها لك هي وزنة. واحد بيقول: من هي السيدة التي قال لها السيد المسيح إن آمنت ترين مجد الله؟ ده قال الكلام ده المرتب يوحنا 11 في قصة إقامة العازر. واحد بيقول: ما هي رموز الأحداث التي يعيشها العالم الآن في الكتاب المقدس؟ ما نقدرش نقول. هو كل ما تقوم حرب يجيبوا الآيات الخاصة بالحرب ويقولوا هي دي، وبعدين تطلع مش هي. تيجي حرب تاني يقولوا هي دي. الحاجات اللي في الكتاب المقدس أحيانا تنطبق على عصر من العصور، وأحيانا تنطبق على عصر آخر. واحد بيقول: ما هي مشورة أخي توفل في العهد القديم؟ هي مشورة قدمها إلى أبشالوم ابن داود النبي، والذي كان يحاربه لكي يأخذ عرشه. وكانت مشورة ممكن يقتل بها داود وجنوده، وربنا ما سمحش ان أبشالوم ياخد بالمشورة دي. وكان داود بيصلي هو ورجالته: ابطل يا رب مشورة أخي توفل. واحد بيقول: أمتلك شقة مفروشة، لو أحضر المستأجر العربي نساء إلى الشقة ما هو موقفي أنا وأنا أتعايش من هذه الشقة؟ لا يا ابني، ده يعتبروا بيت يدار للدعارة وممكن تروح فيها السجن أنت والعربي بتاعك. بالعربي أنت ماشي في سكة غلط. بيقول: وهل فلوس هذه الشقة حرام؟ إن كانت تستخدم لهذا الغرض تبقى حرام، ولو جزئيا. وإذا جاء أحد أشك في أمره لا أؤجرها له طبعا. لا تؤجر شقة ليك لكي تكون بيتا للدعارة، وإلا أنت مسؤول برضه. واحد بيقول: أنا خادم وندرت البتولية ورشحت للكهنوت، والبعض أشاروا علي بالزواج فاعتذرت عن الكهنوت، وحاليا الذين أخدمهم رشحوني للكهنوت. البعض قالوا لي إن سيدنا يعطيك حلم، وأنا ضميري غير مستريح لو كسرت النذر. وهل إعطاء الحل من قداستكم يريح ضميري؟ لا. هقول لك ليه. ولا يريح ضميري من الرخص. ليه بقى؟ نحن نعطي الحل والرفض في حدود آيات الإنجيل وفي حدود قوانين الكنيسة. خارج آيات الإنجيل وقوانين الكنيسة لا حل لنا ولا رفض، بصراحة كده. فأنا أحلك إنك تكسر نذرك، يعني أحلك إنك أنت
تخطئ إلى الآية اللي بتقول خير لك إنك لا تنذر من أن تنذر ولا تفي، في جامعة 5:5. إذا كانوا عايزينك في كهنوت وأنت نادر البتولية، ما هو ممكن تبقى راهب وتترسم قسيس بعديها وتجي، أو ممكن رسامة كاهن بتول، وعندنا في القاهرة كذا كاهن بتول مرسومين بتوليين. ثم كيف تحيا حياة زوجية بضمير غير مستريح؟ تقعد متشكك، وإذا كنت أنت متشكك وما عندكش سلام قلبي، كيف تمنح السلام للآخرين وتقول لهم السلام لجميعكم؟ فاقد الشيء لا يعطيه. هل لما نذرت النذر كنت في عقلك ولا ما كنتش في عقلك؟ هل كنت عارف معنى النذر ولا مش عارف؟ سواء كنت عارف او مش عارف، النذر هو النذر. اوعى تفكر فيها تاني، وقول للناس اللي بيقولوا لك قول لهم ارجوكم ابعدوا عني والا انا ابعد عنكم. انا رايي القديس اغناطيوس الانطاكي لما بيقول اخشى ان محبتكم تسبب لي ضررا، اخشى ان محبتكم تسبب لي ضررا. واحد بيسأل في صلاة باكر، قال لي احد الاباء ان طبق الحمل يوضع على المذبح، وخصوصا في أوشية القرابين، عملا بقول الكتاب من يدك وأعطيناك. لا، غلط. الأب اللي قال لك كده غلطان. لا يدخل إلى الهيكل ويوضع على المذبح إلا قربانة واحدة هي التي يصلى عليها القداس الإلهي في سر الإفخارستية، والقربان الباقي كله يكون خارج المذبح. أما من يدك أعطيناك، فكل حاجة من إيد ربنا بنديها له، حتى في بيوتنا الخاصة. دي مالها دي بحكاية المذبح. وقال لي أب آخر صاحب السؤال بيقول إن طبق الحمل يوضع خارج المذبح ولا تدخل المذبح إلا قربانة واحدة، أيهما أصح؟ الكلمة الأخيرة هي اللي أصح. سؤال: ما هو شكل الحية قبل أن يخرج آدم وحواء من الجنة؟ أي شكلها قبل إغواء الشيطان. شكل الحية ما كانتش بتزحف على الأرض، لأن زحفها على الأرض كان عقوبة ليها بعد الخطية. ربنا قال لها على بطنك 90 وترابا تأكلين كل أيام حياتك. ربما كانت بتقدر تطلع لفوق كده، وبعض الصور بيصوروها انها طلع على الشجرة وبرضه ملولوه، لكن بعد الخطية أصبحت تسعى على بطنها وترابا تأكل من تراب الأرض، إن أي أكل بتاكله مخلوط بالتراب. لكن من تفسيرات القديس أغسطينوس في هذا الأمر جمع بين قول الرب للحية وترابا تأكلين وقوله لآدم أنت تراب وإلى التراب تعود. فقال التراب اللي بتاكله الحية هو الإنسان الخاطئ، لأن آدم بعد الخطية قال له ربنا أنت تراب، فترابا تأكلين يعني تأكل هذا الإنسان الخاطئ.
واحد بيقول أنا متزوج من 18 عام وما زلت أعاني من انتقاد زوجتي في الصغيرة والكبيرة. يعني زوجته تنتقده في كل حاجة صغيرة أو كبيرة. وأنا الآن عمري 47 سنة واحتمالي أصبح ضعيف، وسؤالي هو كيف أكون صبورا حنونا عليها؟ يعني رغم انتقاداتها لسه قلبه طيب، وفي نفس الوقت أكون حازما قائدا لبيتي. يبدي انت عودتها مدى 18 سنة على حاجة ما اعرفش هتقدر تبطلها ولا لا. كل اللي انصحك بيه على الاقل ما تعملش حاجة تدعو الى الانتقاد، وبينك وبين مراتك قول لها عيب، لا انا راجل البيت ولو تاخدوها بالتدريج. يعني تقول لها انتقديني بيني وبينك بس مش قصاد العيال، عشان ما يطلعش الزوج عيل قصاد عياله، او العيال يفتكروا ان ربة البيت هي الام مش الاب. اول حاجة ما تعملش حاجة تدعو للانتقاد. تاني حاجة تكلمها تقول لها عيب انك انت تنتقدي، وخصوصا قصاد الاولاد او قصاد الغرباء او الضيوف. لما امرأة بتنتقد زوجها قصاد الضيوف بتقلل من قيمته قصاد الضيوف، طبعا مش كويسة. وبيقول انا مهاجر لكندا ولم استطع نوال النجاح بسبب الانتقاد والتردد الكثير. هتهاجر بكندا ومعاك مراتك ولا؟ لكن يعني بعد المدة دي اصبحت يعني متعود على الانتقاد، بحيث لو ما انتقدوكش تتعب، ولا حكايتك ايه؟ اوعى تهاجر ويهاجر الانتقاد معاك. ابعد عنها شوية في كندا، وهي طبعا هتنتقد بعدك، ما هتنتقدك وشوف يعني تحن اليك ولا لا. او خلاص يعني كان مفروض تكون حازم من اول سنة، لكن بعد 18 سنة هتتعلم الحزم. ربنا يستر.